الله أكبر، الله أكبر. الحنينه كيفاش خرجت، ما عرفنا، خصني نعاودها، غادي نعاودها. هنا خرجت مغلوقه، تماك خرجت شوية مفتوحه، المهم خرجت غزاله. غادي نعاودها، غادي نقد هاد الصبيعان، هاد ال ligne هادي غادي نقدها. المهم جات زوينه. تو وين جبرتوني؟ غادي نوريكم شنو خديت من Primark. المهم انا ما درتش بزاف حيتاش كنت عيانه عليه، ما كنت باغا ندخل بزاف، كنت باغا ندخل Etam، كنت باغا ندخل Victoria's Secret، ولكن كنت عيانه بزاف، قلت راه نمشي غير Primark ونرجع في حالي. المهم خديت هاد البانطوفه هادي، خديت خفيفه. انا عندي بزاف البانطوفات ولكن بغيت ناخذها ensemble مع بيخامه. خديت هاد البيخامه هادي البنات، ها كيفاش كتجي واعره، الثوب ديالها واعر، فيزوكسو ماشي بوليستير. حاولوا البنات تشريو البيجامات ولا الحوايج ما يكونوش بوليستر. عرفتي بوليستر راه ملي كيطوك الجسم ديالك راه كيخنز لك، عرفتي كيخرج منك واحد الريحة ودغيا كيخنز ودغيا كيطلق الريحة وواحد الحاله. المهم انا دابا ملي مشيت ل Primark بقيت كنقلب على بيخامات كاينه بحال هاد الشكل هادو، بحال هاد الشكل فيهم الزواقه ولكن بوليستر. هذا فيزوكسو، فيزوكسو هو مصنوع من لب الخشب، بحالو بحال الكتان، كاين هاد الحرير، كاين ديال القطن. المهم انا خديت فيزوكسو، خديت هاد البيجامه هادي البوراك حتى هي للعيد، لبسها نهار، المهم لبسها ليلة العيد. هادشي كامل لبسو ليلة البيجامه هادي لبسها ليلة العيد هي وبانطوفه. المهم خديت هذا البنات بريالتي ديال Ritual، هذا كدهنو في اللحم ديالك، هذا كدهنو في اللحم ديالك كيعطي brillante، كي اللحم ديالك كتبقى تبرق. المهم هاد ال déodorant هادي عرفتي شحال استعملتها، ما نقول لكمش شحال العدد استعملت هاد ال déodorant. ال déodorant واعرة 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 بزاف، ما كديرش الحساسيه، ما كتكحلش تحت البيطان، كتخلي اصلا ما كتخرجش الريحه، يعني ماشي ما كتخرجش الريحه، هي اصلا كديرها صافي بحال ما دايرة والو، ما فيها لا بارفومي، ما فيها لا alcool، ما فيها لا الومنيوم، ما فيها حتى شي حاجه. واهم حاجة ملي عملت la test، كما كان ديما كنقول لكم انا ديما كنعمل test الحاجه، اي حاجة كنشريها، اي produit كنشري كنعمل له test. هذه الوحيدة اللي خرجت لي مزيانه صحيه، ديرها الدات ديالك وتدخلها الدات ديالك. هاد déodorant كتجي على هذا الشكل هذا، غنوريها لكم. هذا هو الشكل ديالها كيفاش كتجي دغيا كتسالي. عرفتي راه عندي منها بزاف، كنشري منها بزاف، فيها تلقاوها في Douglas اولا في ارينال، والثمن ديالها رخيص وموجودة بزاف. وكاينه النوع ال naranja وكاينه verde، pero هادي ديال rosa هي اللي واعرة بزاف، وديريها وما تخافيش منها. انا ما بقيتش كنستعمل كاع ال déodorant اللي كاينه كاملين في السوق، ما كنستعملهمش، كنستعمل غير هادي راه واعرة البنات كتحمق. واهم حاجة هي ماشي مسرطنه، هذه هي اهم حاجة، يعني زعما ما كتخرجلكش الولسيس، ما كديرلكش شي حساسيه، شي حكه، وما فيهاش شي ريحه، ريحتها خفيفة بزاف، يعني ما كتفوتش الريحة 24 ساعة ولا كاع واحد 8 السوايع صافي عادي. يعني راه الانسان خصو يدوش، واخا يدير déodorant واخا يدير شنو ما يدير، خصو ضروري يدوش، اذا يعني كان في الاستطاعة ديالو يدوش يوميا، هي اللي مخيرة احسن حاجة يدوش يوميا. المهم هذا كديرو في الدات ديالك، شوف كيفاش كيجي كيدير brillante، كيخلي الدات ديالك كتبرق، الجسم ديالك عنقك فين ما بغيتي ديريه ديريه، الا الوجه ما كيديرش في الوجه. عرفتي ريحته غزاله. ندوش كانت عندي وما بقاتش، هذه مزيانه، هذه كتعاوني بزاف، كنغطي بها شعري ملي ما كنبغيش ندوش، ما كنبغيش نغسل شعري كنديرها هذه، كتحمي شعرك ما يدخلوش الماء وصافي. هادشي اللي خديت دابا، وغادي نوريكم غدا ان شاء الله، غادي نوريكم اللبسه اللي غادي نلبس نهار العيد. دابا هادي ليلة العيد vale. نسيت واحد الحاجة ما وريتها لكمش، شريتها لراسي. بغيت مرة مرة كنهدي راسي شي حاجة، ونسيت ما وريتلكمش. هادي شريتها لراسي، ها هي وجيتها، بغيت نهدي شي حاجة لراسي في هاد العيد. شريت هاد البارفومي هادي، Miss Dior، عجبتني. عجبتني. تقولوا لي علاش خديتي Miss Dior؟ علاش ديور بالضبط؟ حيتاش ريحتها خفيفه. روايح اللي جربتهم كاملين ديك الساعة اللي كنت انا كنجرب كلهم بغاو يقيوني. انا دابا حاله خاصه، انا اصلا ما كنستعملش الريحه. الروايح اللي عندي كاملين ما بقيتش كنستعملهم، كيقيوني، كيجيبوا لي الدوخه، كندوخ، كنعيا، ما عرفتش. كنبغي. mais جربت هذه عجبتني، قلت ناخذ غير 50 مليلتر، يعني غير 50 مليلتر. بغيت ناخذ 100. علاش؟ حيتاش انا عارفه بارفوم في هاد الفترة هادي، بارفومات كاملين، كولونيات كاملين كيديروا لي الدوخه وكيجيبوا لي الدوخه وكيجيبوا لي التقيه عليا. انا قلت ناخذ غير هادي حيتاش خفيفة وبارده و florale، داكشي يعني باردة بزاف وتقدر تحاول وتطلع لي في راسي. المهم انا قلت لكم خديت غير 50 باش ما نشبراش ونخليها هنايا، فهمتي؟ باش نساليها دغيا، باش نستعملها دغيا. هذا مكان. وعطوني معاها ال regalo. ديما كيعطيوهم هاد ديال هذه حتى زوينه، هذه ديال بحال شامبو، بحال ما بقيتش عاقلة. ما قدرتش البنات، ما قدرتش نجرب كلشي حيت انا قلت لكم الريحة كتقييني. وهذه باينة ديور ديال los hombres وقيله Intense. هذه ديور ديال hombre Intense. هذا ما كان، هذا هو ال regalo. ودابا غنمشي ندخل غنضرب واحد دوشه واعره. اجي نلبس لك هاد، لبس قاش. يلا لبس دغيا باش ما يجيكش frío. يا siéntate. Ay. شوفي يا بوراك، سليم ديالي شو ما شاء الله شو. عندنا في mochila زربية وكندورة ديال محمد. الله أكبر الله أكبر. حتى شي طيب زرت عليها. نونو في التبكر انا رات من الشيشة اللي عاتنا من ابواب مش خليها ساعة. قلت لي دي عندها راسها برجليها فوقها ينزلها من قزوة ممكن تخليها تهضر. اوه هذا الريحة. كون زدتي جوج مجامر ولا؟ احنا خصنا نكبروا شوية احنا. انا دابا صباح الخير. المهم البنات بغيت نوريكم اللبسه اللي شريت صراحة. المهم هاد القندوره ولا هاد العباية ولا هاد القندوره ما شريتها شي نهار العيد، ما شريتهاش بمناسبة العيد، شريتها عجبتني وحطيتها. شريتها في شهر 11 اما في شهر 10. شريت جوج، شريت وحده في الكحل وشريت وحده في الزيتي، بحال الخضار بحال الزيتي. المهم ما شريتهمش بمناسبة العيد، عجبوني وشريتهم وحطيتهم وسبحان الله كتبت لي العيد. المهم هاد العيد ما شريت والو لراسي، ما شريت والو. شريت ماشي ما شريتش، ولكن شريت شي حوايجات اللي قد الخروج ديال بزاف د الحوايج ماشي د العيد. المهم غنوريكم العباية اللي غادي نلبس اليوم. صراحة عباية واعرة واعرة واعرة، ال qualité ديالها كتحمق، ثقيلة منبته، الخياطة ديالها واعرة، ما تقولش هذه كتباع في الشيئين. المهم شريتها من الشيئين، هي الثمن الصراحة الثمن ديالها غالي. Pero انا خديتها في التخفيض. انا قلت لكم خديتها في شهر 10، اما في شهر 11 شفت فيها دايرين فيها التخفيض، قلت ناخذها ضروري. المهم ها هي البنات، عرفتوا الثوب ديالها، الخامة ديالها، الطرز ديال هذاك الشيء منبت، ثقاله، عرفتي بحال اللي لابسه شي عباية اصلا هي هماويه، لا في اللبسه ولا في الهزه، ثقيلة بزاف ولكن واعره. ها هي البنات، شوفوا كي دايره، شوفوا كيفاش دايرة من اللور وعند بطنه. عرفتي الكاميرا، عرفتوا راه عندي كاميرا ما مشعلاش الاضاءه. شوف مبطنه، فيها جوج توابات، فيها واحد من تحت واحد فوقاني ما كيبينش، وكلها قلت لكم كلها منبته بالعقيق وثقيله، والثوب ديالها زوين بزاف، ما كيتكمش ما والو، مطلوق. ها كيفاش كتجي. المهم غادي نلبسها ونوريكم. ها هي البنات، شوفوا كيفاش كتجي كلها منبته بالعقيق وثقيله، وعاد كيجي معها العقيق واحد اخر باش لا طحلك ولا شي حاجة ولا هادي. ها هو من الماركة ديال طولين، من طولين، عبايات عند طولين واعرين بزاف، شي حاجة qualité، شي حاجة ثقيله، شي حاجة هماويه. شوفوا هذه الحضور ديال المناسبات، ديال العراضه، ديال فهمتي، ماشي غير ديال العيد وصافي، هذه ديال العراسات، ديال شي مناسبة اللي كبيره. وما نساوش خديت معاها الشربيل، خديت معاها البليغة في الكحال. ها هي، شوفوا البليغة كيفاش دايرة، بليغة فاسيه واعرة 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 واعرة. شفتوا؟ وغادي نعمل البارفوم الجديد ديالي ديال ديور، صراحة عجبني. المهم هذا هو المكياج اللي درت. وقيله درت شي حاجه، وقيله بان لي زايد داكشي، بان لي داكشي. عرفتي شحال ما مكياج ترى مده ديال وقيله. المهم البنات انا درت غير كريمة الشمس وكحلت عيني وعملت fard à joues وعملت ال gloss وهذاك lip liner هذاك اللي كطراسي به فمك. صافي هادشي اللي عملت. كما كتشوفوا باقي عندي طبايع هنايا، عندي طبايع هنايا. المهم انا ما عملتش كريم الاساس، عملت غير كريمة الشمس اللي كنستعملها دائما، فيها كريم اساس، فيها حمايه، في حماية 50 من ماركة اوسيرين. نوريها لكم، واعرة غزاله، عرفتي كتصفي الوجه، كتوحد لون البشرة وخفيفة على البشرة ودغيا كت appliquer البشرة، واعرة واعرة. المهم هذه ماشي الدعايه، هذه كنشريها بفلوسي. المهم هذا هو المكياج ديال العيد. شوفوا العنق ديالها كيجي واسع بزاف، كيجي واسع العنق ديالها، خص ضروري الشال، ضروري الشال، ضروري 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 الشال. هاك كتجي واعرة، كتجي كتحمق، كتجي واعرة. شفتوا؟ غنجمعك. كتجي ها كيفاش كتجي، شفتوا؟ كتجي واعرة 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 واعرة، ولكن خصها ضروري الشال، ضروري الشال بحال هكا. هكذا كتحمق. تعطلتوا. السلام عليكم. عليكم. السلام عليكم. الصحة والسلامة. باقي ما جاو. كوكو ديالو امشي خليك خليك هكاك، سير وكا سير. انا عبد قلتي تحيدها لي حيدها. انا واحد بابا هكا. بغيت نتشاور معاك. كان 16. Gracias, gracias, gracias. Que esta está hermosa, esta tu cara y gustura. شوفوا شنو عطاوه، شنو عطاوه في الجامع. شكون اللي عطاها له؟ شوف، واعر، عطاوها البوراك في الجامع. دورانغو. هو ده. هذيك. Vale 400 1400. صاحبتي شنو جابت؟ جابت الغايف، جابت لنا السفوف، سفوف ديال طنجة كواسه. احسن حاجة من خميت هي الكرسي. وجابت لي الحلوى. فاجأتني على الحلوى هذه. كتقول لي انا ما عنديش الحلوى، عندي غير الخبز والغايب تاع فريته وطرطه.